مرحبا بكم في حلقة جديدة من ديما معاك، وين ما كنتوا احنا ديما معاكم. واليوم باش نمشيو للجنوب الغربي متاع البلاد التونسية، باش نمشيو نعملوا طلة على قفصة ونخيلها، باش نمشيو لجهة موجودة في تونس من قبل ما يتوجد التاريخ، وباش نحكيو على قفصة وعلى كوجينتها وعلى ماكلتها استدعينا لكم اللا فاطمة لشخب. فاطمة، مرحبا بك. عسلامة، عايشك. يسلمك. هو أول حاجة يقول قفصة يقول كبسة، مهد الحضارة القفصية وأولى الحضارات الإنسانية، واللي يقول قفصة زاد يقول الكوجينة، منها ال plat نتاعنا اليوم بركوكش القفصي. C'est un plat typique يطيبوه في تونس في برشا بقايع، mais نتاع قفصة spécial. هيا به، مالا باش نمشيو توا مع بعضنا، تلبس الطبلية هذيا وباش توريني كيفاش نطيب البركوكش. هو à la base البركوكش يطيب بسبع لحومات. عندنا الوزف، القرنيط، اللحم العلوش واللحم البقري، الدجاج، الحمام والارنب. اما احنا اليوم اخترنا باش نعملوهم بثلاثة لحومات. عندنا القرنيط فرشك، اللحم، الدجاج. لهنا عندنا فول يابس، حمص منفخ، العدس اللي يحب الدبابش، عندنا في اللفاحات تابل وكروية، طماطم، ملح، فلفل أحمر، كمون وثوم مهرس. في الخضرة عندنا فلفل شايح وفلفل عادي، سفناريا، سلق وكرافس، قرع. وعندنا ال base نتاع البركوكش هي المزلوقة حمص. اللي باش نزيدوا لها الفارينة والسميد، ومن بعد باش نبلوها بالماء والزيت. باش نحطوا الماء هذا ساعة قبل وباش نزيدوا اللحومات. كلهم يترميو فرد وقت ولا اللحم يسبق ولا؟ لا، الكل فرد وقت. القرنيط والدجاج وكل. توا باش نزيدوا الفول والحمص. الحمص، العدس؟ باش لا. لا. باهي. توا هذا باش نحطوه على النار يغلي حتى لين يطيبوا الحمص والفول. باش نحطوا نكملوا شوية المرقه. نحطوا العدس. voilà. نحطوا الخضرة نتاعنا، السفناريا، سلق الكلفس. باش نبداو نفوحوا. نبداو بالطماطم، الزيت، ملح وتابل وكرويه وفلفل احمر. توا باش نحركوها ونخليوها حتى لين الخضرة تطيب، باش نخلطوا عليها القرع. القرع اخر حاجه، خاطر في ساعتين. والثوم كل وقتاش؟ هذيك اخر حاجة قبل ما نطفي. توا المرقه نتاعنا خليناها تطيب، توا باش نتعداو نعملوا البركوكش. اذا حطينا محمصه، زدناها شوية فرينه، شوية سميد، قطيره زيت، وتوا باش نزيدوا الماء. أي. في رمضان à part البركوكش طيبوا الحساء كل يوم، يعني في عوض يعني شربة في تونس، في قفصة عندنا الحساء اللي هو بدقيق المستورة يطيب، وفما الجريد فهذايا زاده هذايا هذايا نسمع soupe بها. ال pâte نتاعها تتخدم بالوقت. إذا هكا توا نبدا نحطها تتفور. توا البركوكش نتاعنا فور. توا القرع بعد ما طاب وطلعناه من المقفول، شنو باش تعملوا؟ توا باش نرفسوه بالفرشيطة بالقدا بالقدا، خاطر هذايا باش نرجعوه باش يعطينا الخثورية نتاع الصوص، هو هذاك ال rôle نتاعو. كي نجي باش نرجعوه نرمي معاه البركوكش. فيها برشا مراحل اي، صعيبة شوية. ومعقدة شوية. وانتي شكون علمها لك وانتي صغيرة هكا؟ تعلمتها على عمتي، طيبوها برشا. ربي يفضلها. عايشك. توا باش نخليهم يطيبوا 15 minutes ومن بعديكا في الاخر باش نحطوا مهرس ثوم وكمون، وكي نجيو نطفيو نرميو الفلفل وكهو. ريحة en tout cas بنينة برشا، plat complet، plat consistant، و plat من التراث نتاع الجنوب الغربي. هذا هو البركوكش هكا. هذا هو ولا؟ البركوكش، أي. نجحنا فيه ولا؟ نجحنا.